السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ ça va بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. انا ما فهمتش واحد القضية اخوتي، علاش بنادم ما كيعيش حياته، ما كيخليش اللي يعيش حياته؟ ما فهمتش اخوتي علاش كيدخل بنادم في الامور الشخصية ديال واحد اخر. صافي عيش الحياة ديالك، عيش الهيت ديالك، وخلي الناس كذلك تعيش الهيت ديالهم. كل واحد والهيت ديالو، كل واحد شنو كيعجبو، شنو ما كيعجبوش، شنو ما. علاش بنادم كيبقى في الانتقاد وقوة الهضرة، وانت داير وانت فاعل ويبقى حاضي ويحقد عليه les commentaires الخايبين. ما عرفتش بنادم باغي يدير شرع يدو. ما فهمتش اخويا، عايشين مع واحد العقلية غريبة جدا اصاحبي. انا ما فهمتش هاد الناس كيفاش كيفكروا اصاحبي. صافي عيش الحياة ديالك وخلي الناس كذلك تعيش الحياة ديالهم، وكل واحد يدير اللي بغاة، فهمتيني؟ مادام انه ما كنضروش بعضياتنا، فهمتيني؟ بنادم يعيش راه الحياة صغيرة، شحال غتعيش؟ 60 70 عام انت باقي كتواخد الحياة بجدية وغضب وحقد وغل وما عرفت شنو، فهمتيني؟ صافي كل واحد يدير اللي بغاة، كل واحد مادام حنا ما كنضروش بعضياتنا، اللي بغا يلحد يلحد، اللي بغا يدير شي حاجة خايبة يشرب الشراب يشرب، اللي بغا يزني يزني. انت مالك اخويا؟ علاش داخل سوق راسك في حوايج ماشي ديالك؟ كل واحد يعيش الحياة ديالو كيف ما بغا. بغيتي انت والقناعات ديالك، انت والمبادئ ديالك، انت والتربية ديالك، انت فهمتيني؟ حنا لازم كل واحد يدخل سوق راسو ويعيش الحياة اللي بغا، بلا ما ندخلو في الشبوقات ديال بعضياتنا، فهمتيني؟ انا البارح درت واحد الفيديو في التيك توك، انا عادي غير مطلعها في التيك توك، كندير بعض المرات فيديوهات هكا في التيك توك، كنطلعها يعني، فهمتيني؟ حنا غير كنضحكو، حنا دايرين معاهم، حتى حنا معاكم في ديك التيك توك، فهمتيني؟ حتى حنا كنلوحو الفيديوهات كيف بحال الناس وصافي، فهمتيني؟ واحد دخل قال لك واك سير كنت تحشم. وشوف على عقلية انت. دابا انا ندخل عند شي واحد نقول له سير تحشم؟ ما فهمتش اخويا هاد الناس كيفاش كيفكروا، هاد التهركاوي ديال العقل. صافي كل واحد يدير اللي بغا صاحبي، حنا ما ندخلوش في الامور ديال بعضياتنا. انت كيعجب لك الزرق وانا كيعجبني الحمر، ايوا صافي نوضو ندابزو حنايا، فهمتيني؟ نوضو الروينه، صافي حنا في اختلاف نوضو نديرو خلاف. او مشكلة صاحبي مع شي عقليات والله العظيم كنعيشو معاهم، ما كيعيشو ما كيخليو الناس يعيشو، فهمتيني؟ حنا غا داخلين ضاحكين ناشطين، كل واحد والهم ديالو والمشاكل ديالو، كل واحد مثقل ومعبأ بمشاكل الحياة، ومع ذلك خصنا لا نحرروا، نزيدو نحرروا الأمور وتكون أسوأ على بعضياتنا. إلا شفتي واحد كيضحك وعاجبو الحال، لا خصنا نهجمو عليه باش نقمعوه، فهمتيني؟ ما فهمتش هاد الناس كيفاش كيفكروا والله العظيم، ما كيعيشوا ما كيخليو الناس تعيش. انا هاد العقلية ما فهمتهاش اصاحبي. صافي كل واحد يدير اللي بغا، كل واحد يتفرج في اللي بغا، كل واحد كيعجبو اللي بغا، كل واحد يدير شي حاجة اللي كيبغيها. صافي بقاو حنا صافي نبقاو الحياة ديالنا كاملة كندخلو في بعضياتنا، وكاين اللي كيوصل ليه الامر انه كيدير شرع يدو في واحد اخر ما كيجيه والو، فهمتيني؟ والله الا غريب هاد الناس بالرب. ما عرفتش، ممكن انا هكا داير، انا واحد الانسان مسالم، كيجيني bizarre اصاحبي فاش كنشوف شي حوايج كيجيني bizarre. ما عرفتش، بنادم كيدخل ليك بحال هو جزء من العائلة ديالك، ولا هو سميتو، تنسات ليا الكلمة الصحيحة، بحال هو المهم صافي تنسات ليا الكلمة. المهم اخوتي، بنادم يدير اللي بغا ويخلي الناس اللي يديروا عاوتاني اللي بغاو، فهمتيني؟ بركة بنادم يدخل في الشبوقات بعضياتنا، فهمتيني؟ صافي حاجة ما عجبتكش دوز اللي هي صافي، دوز للحاجة اللي كتعجبك. انت الحاجة اللي كتعجبك ممكن واحد اخر ما كتعجبوش، ولكن نبقاو عاود في السبان والمعيور وفي الشرعيات وفي بزاف ديال الامور والنيجاتيفيه وبيئه يعني سلبية وداك الشيء. عاوتاني هاد الشيء بزاف، فهمتني؟ بزاف عليك. انت اولا خصك تعيش الحياة ديالك وتمشي، وبزاف عاوتاني كتقول شي حاجة لواحد الاخر ممكن اللي غتشرحو، ممكن اللي غتسبب ليه بزاف ديال الحوايج، فهمتيني؟ بنادم شوية د المراعاة، فهمتيني؟ بنادم ما يبقاش غير خطر، فهمتيني؟ غير اللي جا الفم يقولها، فهمتيني؟ يقول لك انا هكا داير ولكن قلبي بيض. لا لا، هادي ما فيهاش قلبي بيض. غتجرح انت واحد الانسان اخر باش انت تكون مرتاح، فهمتيني، مع راسك، وتخليها في واحد اخر، فهمتيني؟ كيف ما انت عاوتاني الا دار لك نفس الشيء شي واحد اخر ما يعجبكش الحال، انت طبق هذاك الشيء على شي واحد. الا قلت شي واحد لشي واحد اخر راه نفس الشيء عاوتاني. المهم اخوتي، هادشي اللي بغيت نقول، بنادم يدخل شوية سوق راسو وما نبقاوش نديرو الشرع يدنا في شي حاجة اللي ما كتقربناش. صافي، كل واحد يطبق انا ومن بعد الطوفان، فهمتيني؟ هذيك المقوله، انا ومن بعد الطوفان. كل واحد يعيش العالم ديالو والهيت ديالو، والحياة زوينه. الحياة ليس للجميع وليست ليك ولا لواحد اخر، لا ملك ديال شي واحد فينا. كل واحد يدير اللي بغا، المهم حنا نعيشو في واحد المنظومه، ما نتجاوزوش الخطوط ديال بعضياتنا باش نجرحوا لبعضياتنا ولا، فهمتني؟ ولا المهم ما نتجاوزوش الخطوط، فهمتيني؟ وهادشي اللي كاين. الحياة راه هي هادي، بخير الا شفتيها بواحد الناحية وخايبة الا شفتيها من واحد الناحية. كلشي هنا في الدماغ، في الراس، فهمتيني؟ هاد الدماغ اما يكون نقمة اما يكون نعمة، فهمتيني؟ خص بعض المرات بنادم ديك النافذة اللي كتضيق لك الحدود ديال التفكير خاصك تبدلها، فهمتيني؟ وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، وتهلاو وتحياتي لكم.